السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. الصوم فرصة للتخلص من الوزن الزائد، خاصة عندما يكون في شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركة. الوزن الزائد هو مشكلة العصر الحديث الذي يعتمد على الحركة القليلة مع أنواع الأطعمة الغنية بالنشويات والغنية بالسعرات الحرارية. يحاول الناس منذ القديم اتباع برامج غذائية لتخفيف الوزن، وقد أجريت بعض الدراسات في العالم على تجربة صيام 18 ساعة متواصلة مع فترة استراحة 6 ساعات، وأظهرت هذه الدراسات نتائج جيدة من حيث خسارة الوزن. كانت معظم الدراسات التي أجريت على الصيام تفيد بأن الصيام له أثر مفيد على خسارة الوزن، لكن معظم هذه الدراسات لم تكن موحدة المعايير لتحديد أوقات الوجبات الطعامية والاستراتيجيات الأفضل للصيام. أكثر حمية تطبق في العالم هي حمية السعرات الحرارية القليلة والحمية القاسية مع برنامج رياضي عدة ساعات في الأسبوع. مشكلة هذه الطرق أنها تحتاج ضبط كبير للنفس وصعبة الالتزام سهلة الاختراق. غالبا ما يعود الوزن إلى وضعه السابق أو أكثر بقليل في وقت قصير بعد قطع هذه البرامج. تشير الدراسات التي ذكرناها أن تناول الطعام في فترة قصيرة من اليوم 6 ساعات وسطيا وصيام ما تبقى من اليوم يفيد في تخفيف الوزن، وذلك عن طريق أمرين: الأول هو كبح هرمونات الشهية، والثاني هو خفض هرمونات الإحساس بالجوع، لأن فترة الصيام أكثر من 10 ساعات إلى 12 ساعة تفيد في ضبط هذه الهرمونات لظروف وساعات أطول. لكن رغم هذه الحقائق وهذه الدراسات، الأمر الغريب أن معظم الناس يعانون من زيادة الوزن في رمضان. السؤال الذي يرافقنا دائما في رمضان: لماذا لا نستطيع خسارة الوزن في رمضان، بل على العكس يزداد الوزن في هذا الشهر الفضيل؟ سنذكر فيما يلي أسباب زيادة الوزن في رمضان لتجنبها ما أمكن، وبالتالي تحقيق خسارة للوزن بالشكل المطلوب. الأمر الأول هو الحركة القليلة. العادات الرمضانية المتبعة هي الميل للجلوس الطويل بعد الإفطار دون ممارسة الرياضة أو الحركة أو المشي، وذلك غالبا بالاستلقاء أمام شاشات التلفاز أو أجهزة الكمبيوتر أو الأجهزة الجوالية، مع تناول الطعام خلال فترة الإفطار بدلا من تنظيم هذه المدة بحركة أفضل وتخفيف الأطعمة الضارة. الأمر الآخر هو أنواع الطعام في رمضان. من العادات الرمضانية هي اختيار أطيب الطعام والحلويات الغنية بالسعرات الحرارية والسكريات والنشويات والدهون، مثل الأطعمة المقلية والرز والنشويات والحلويات الرمضانية، رغم أنه من الأفضل الإقلال منها والإكثار من الأطعمة المشوية والحبوب والخضروات التي تعطي شعورا بامتلاء البطن والشبع مع سعرات حرارية أقل. الأمر الثالث طريقة الإفطار المتبعة، وهي الهجوم على الأطعمة المؤذية وإرهاق المعدة بها، رغم أنه من الأفضل البدء بالوجبات الخفيفة مثل الشوربة والسلطة التي تعطي شعورا بامتلاء المعدة، وبالتالي يخف الوارد من السعرات الحرارية الزائدة. أيضا يهمل الكثير من الناس وجبة السحور، وهذا يؤثر سلبا على طول فترة الصيام، وبالتالي التأثير على هرمونات الشبع أيضا. فالسحور كما وصفه رسولنا صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. الأمر الرابع هو المشروبات الرمضانية. علمنا رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم أن نفطر على الماء أو على التمر، فالماء يستطيع أن يروي العطش والتمر يستطيع أن يكبح شعور الجوع. للأسف تعودت الناس على شرب مشروبات رمضانية غنية بالسعرات الحرارية، وهذه تزيد من الوزن في أجسامنا. الأمر الخامس قلة شرب الماء في رمضان. ينصح بشرب الماء في فترة الإفطار حتى السحور، فالماء هو أساس التوازن الصحيح في الجسم، وهو الذي يساعد على سير العمليات الاستقلاب الصحيحة في الجسم، كما يخفف الشعور بالجوع، وبالتالي يساعد في تخفيف كمية الطعام الذي نتناوله. الأمر السادس هو قلة تناول الفواكه في رمضان. كما ذكرنا سابقا، يميل الناس
إلى الحلويات الغنية بالنشويات والمواد الدسمة، ويخففون من الفواكه التي تعتبر أكثر فائدة لأنها غنية بالألياف والماء والمعادن والفيتامينات الضرورية للنشاط جيد للجسم أثناء اليوم. الأمر السابع هو الاعتماد على الأكلات الدسمة والسكريات عند السحور، وهي من أكثر الأسباب المسببة للسمنة وزيادة الوزن، لأن معدل الاستقلاب ينخفض أثناء النوم، وتناول مثل هذه الأطعمة قبل النوم مباشرة يؤدي إلى اكتساب الوزن كما ذكرنا سابقا. في النهاية نتمنى لكم دوام الصحة والعافية والسرور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بألف خير.